بشو عم تفكري؟ بالتابلو. مان بده يطلع تابلو. بعرف كثير حلو. ميرسي لهي اللي اختاروا لنا الغنية كثير حلوة. ليه حاسك زعلانة؟ بلا بالعكس كثير فرحانة. زعلانة؟ وحياة الله لا. زعلانة على شو؟ هيك حاسك هيك. تعبانة بس كثير. طب يلا تعال اتحمم وهيك، ما بحب اشوفك بهال mood، لانه يا بدك تشتغلي معي بايجابية. طب سكر الباب. ما بدي، ما بدي هلا اشتغلها. لا بلا وجهك حطقشت حبيبتي، اطلعي تحممي غيري ثيابك. يلا حفظت شوي الرقصة؟ ايه شوي. هيدي الهيك. هيك وهيك وهيك. هيك okay. وهيدي هيك هيك. ما بعرف انه في هيدي هيك. لا بعدين شوفي. بترجع تنزل علي. ايه بعدين. بعدين بتبرمي. بعدين في هيك. لا بتبرمي بترجع تنزلي هون. أنا هيك. مش هيك، كلك كلك تنزلي. ما تخافي ما تخافي، ما مش ظهرك. كلي بنزل؟ ايه هيك هيك هيك. كبي حالك لورا. يلا. كبي حالك. ما تتعج. ايه قادر تمسكني ولا وحده. برافو. يلا انزلي. حنان انت عم تنزل ظهرك هيك. خايفة خايفة انه من شو خايفة؟ خايفة اوقع.